تأخرت عليك صح. وأنا بين أقول ما الواحد بيلاحقني هذاك اليوم، أنا متخانو بيدور صمغ العميل، ما أنا جدار إنك هالصمغ بنفسه. حق اضحك مالك، والله إنه بلاش ما تدير يا الله كيف أنت قال بصورة. أمان لو عقد حواجبي مثلك طول اليوم يمكن لا يرتبطي أو يقع فيني التماس. هنية لأمك الداري، أنا ما أقدرش أقول هنية لأمك لأني مش أمك أصلا. أمك لو ذكية وما سرقتك تفعل نقل قدم ولا تثبت أوراق الملكية، هكذا عاد يقدر يشلك، لكن دحين نقدر نشلك يعني. تعرف يا يحيى، أنا ما كنتش أتخيل يوم من الأيام إني ممكن أضحك بهذا الشكل، ولا حتى أحزن أو تختلف مشاعري. حياتي كلها كانت جامدة، ما بش فيها لا طعم ولا روح، إلا من بعد ما عرفتك اقتلبت موازين حياتي. كم تمنيت إنه يكون لي أخ، ودحين معك أخ وخوات وأم وقرية. اسمع أنت حتجي معنا القرية، لا تفكرش إنك عاد ارتاح، أمانة عادني شت عباك إنه أنا نفسي أصير أتحسد واشتك تجي معي واش تبرع الريحانة. ولا أقول لك إيش رأيك نتبرع أنا وأنت، أنا أديك لي وأنت تديك لي، قصدي عشان لو افتضرت حقي الكلى يقع معاه واحد احتياط. جمعتنا بطن واحدة وفرقتنا الدنيا، أنت سامح أمك وتقبل أمي وسامح الكل عشان تعيش وتعايش، وخلي الحساب ليوم الحساب ولرب الحساب.